بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. النهاردة إن شاء الله هنكمل مع بعض الجزء الثاني والأخير من المفرش البيضاوي. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. السطر 12 بدايته بمرتفع سلسلتين باعتبارهم عمود وتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وعلى العمود بنشتغل عمود، فكده يعتبر اشتغلنا عمود 3 سلاسل عمود، سلسلتين غرزة حشو جوه الأربع سلاسل، سلسلتين على العمود عمود وثلاث سلاسل، 1 2 3 على العمود عمود، 3 سلاسل، 1 2 3 وعلى العمود عمود. هي دي الغرزة اللي بتتكرر معانا، سلسلتين حشو جوه الأربع سلاسل، سلسلتين عمود على العمود، 3 سلاسل، 1 2 3 عمود على العمود، 1 2 3 عمود على عمود. هي دي الغرزة اللي بتتكرر، سلسلتين حشو جوه الأربع سلاسل، سلسلتين عمود، 3 سلاسل عمود، 3 سلاسل عمود. هتكرري كده لحد ما توصلي لنهاية الجزء المستقيم، هيبقى عندك عمود 3 سلاسل عمود على عمود. وهنرجع نكمل. بعد ما كررتي وصلتي لاخر الجزء المستقيم اشتغلتي عمود 3 سلاسل عمود، هنبدأ في الجزء البيضاوي، فهنشتغل 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، وبنشتغل غرزة حشو جوه سابع سلسلة. هتسيبي كده سلسلة 2 3 4 5 6، وجوه السبعة اللي هي في النص هتشتغلي غرزة حشو 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، وهنشتغل على غرزة الكلاستر. مطرح ما قفلنا العمودين كده تنزلي تحتها كده وتشتغلي عمود تحت قفلة غرزة الكلاستر، وبتكرري 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، تسيبي سلسلة 2 3 4 5 6، جوه سابع سلسلة بتشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، وعلى غرزة الكلاستر مطرح ما قفلنا العمودين تدخلي كده تشتغلي عمود بلف. يبقى جوه السلاسل جوه سابع سلسلة بتشتغلي غرزة حشو، لكن على غرزة الكلاستر عمود بلف، وبتكرري 1 2 3 4 5 6 7 غرزة حشو جوه سابع سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7، 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 عمود على غرزة الكلاستر. هتكرري كده نفس اللي اشتغلناه مع بعض، تمام. لما توصلي لاخر الجزء البيضاوي هيبقى عندك 7 سلاسل حشو جوه سابع سلسلة، 7 سلاسل، وهنبدأ بقى في الجنب التاني. بعد ما كررتي ووصلتي لاخر الجزء البيضاوي كده هيبقى عندك 8 من العمود و9 من ال7 سلاسل حشو 7 سلاسل. كده وصلنا لاخر اللي هم رقم 9، اخر 7 سلاسل حشو 7 سلاسل. هنبدأ بقى في تكرار نفس الجنب الاول. وصلنا كده اهو للعلم، تمام. فهتشتغلي على العمود عمود 3 سلاسل، 1 2 3، وده كده بداية التكرار، عمود 3 سلاسل عمود، سلسلتين حشو، سلسلتين عمود، 3 سلاسل عمود، 3 سلاسل عمود على العمود. يبقى بداية التكرار معاكي من أول العلامة اهو، من أول العمود 3 سلاسل عمود. هتكرري نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول هو في الجنب التاني. آخر السطر 12 بعد ما كررتي اللي اشتغلناه في الجنب الأول هو في الجنب التاني، واشتغلتي آخر 7 سلاسل حشو 7 سلاسل، بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر 13 بدايته بترتفعي سلسلتين وتعلي ايدك كده تشتغلي سلسلة 2، وبعدهم بتشتغلي سلسلة
جوه التلات سلاسل بتشتغلي عمود سلسلة وعلى العمود عمود. كده بقى عندنا يعتبر عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتشتغلي على العمود عمود سلسلة جوه التلات سلاسل عمود سلسلة على العمود عمود سلسلة جوه التلات سلاسل عمود سلسلة على العمود عمود. فكده بقى عندنا 5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، يعني عندنا 4 من السلسلة. هي دي الغرزة اللي بتتكرر معاكي. هتشتغلي كده 4 سلاسل، 1 2 3 4، وعلى العمود عمود سلسلة عمود جوه التلات سلاسل سلسلة عمود على عمود، كده بقوا 3 وسلسلة، كده 4 سلسلة، كده 5. احنا هنا السطر كله هيبقى بنفس الشكل كده، هيبقى عبارة عن 4 سلاسل و5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. هنا هنيجي في آخر السطر ونكمل، يعني هنا الجزء المستقيم نفسه هو الجزء البيضاوي. فانت دلوقتي هتشتغلي لحد ما توصلي ان انت تشتغلي على آخر الجزء المستقيم عمود سلسلة عمود جوه التلات سلاسل سلسلة عمود، وهاجي أكمل معاكي. بعد ما كررتي ووصلت لآخر الجزء المستقيم بقى عندك 3 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. هنبدأ بقى في الجزء البيضاوي. فهنا زي ما قلت لك السطر كله هيمشي معانا بنفس الجزء كده بيتكرر، اللي هو عبارة عن 4 سلاسل و5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، فهنكملهم 5. هتشتغلي بعد العمود الثالث سلسلة، وتدخلي كده تحت ال7 سلاسل تشتغلي عمود سلسلة عمود. فكده كملوا 5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. السطر كله هيمشي بالطريقة دي، وعند الجزء البيضاوي بتشتغلي بالطريقة اللي هشتغلها معاكي. هتدخلي جوه تحت كده ال7 سلاسل اللي قبل العمود، تشتغلي عمود سلسلة عمود سلسلة، كده بقى عندنا عمودين. على العمود عمود، كده بقوا 3 وسلسلة، وتحت ال7 سلاسل اللي بعد العمود بتشتغلي عمود وسلسلة عمود. فكده بقى عندنا في الجزء البيضاوي برضو نفس الغرزة بتتكرر، 4 سلاسل وعندنا 5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، 1 2 3 4 5. بتكرري فبتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتدخلي كده جوه ال7 سلاسل اللي قبل العمود على طول، تشتغلي تحتهم كده 2 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، يعني عمود سلسلة عمود سلسلة، وبتشتغلي العمود الثالث على العمود وسلسلة، والعمود الرابع تحت ال7 سلاسل اللي بعد العمود سلسلة، والعمود الخامس تحت ال7 سلاسل. 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتكرري. هتكرري كده بنفس الطريقة. هتدخلي جوه تحت السلاسل كده اللي قبل العمود تشتغلي عمود سلسلة عمود سلسلة، على العمود عمود وبعدين سلسلة، وتحت السلاسل اللي بعده عمود سلسلة عمود، و4 سلاسل، وبتكرري كده لحد ما توصلي لحد ما انتي تشتغلي عند العمود الأخير، وأنا هاجي أشتغل معاكي الجزء ده. تمام؟ يعني هتشتغلي كده على العمود الثامن، هتخليهم هنا يبقى عندك 5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، و4 سلاسل. وهنيجي نبدأ مع بعض بقى في الجزء المستقيم اللي هيبقى السطر كله ماشي معاكي بنفس الطريقة. بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 4 سلاسل، احنا هنا عندنا برضو فوق كل عمود بيبقى عندك 5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، يعني عندنا ال5 من العمود في الجزء البيضاوي متكررين 8 مرات، وال4 سلاسل متكررين 9 مرات. كده وصلنا ان احنا هنبدأ في الجنب المستقيم. تمام؟ يعني هنبدأ في الجنب التاني، بدايته الجزء المستقيم. هنا بقى هيبقى السطر كله ماشي 5 أعمدة، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، وبعدهم 4 سلاسل. فهتدخلي كده تحت ال7 سلاسل اللي قبل بداية الجزء المستقيم، يعني بداية الجنب التاني. هتشتغلي كده تحتهم عمود سلسلة عمود سلسلة، وده كان بيبقى بداية الجزء معانا. فهنشتغل كده عمود
سلسلة، عمود تحت السلاسل، سلسلة، عمود تحت السلاسل، عمود على العمود. تمام كده بقى عندنا 5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. اشتغلنا كده زي ما اشتغلنا في الجنب التاني هنا. هتكرري بقى 4 سلاسل، 1 2 3 4، وهيبقى عندك 5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة في السطر كله. تمام. هتكرري كده، ولما توصلي بقى لنهاية الجزء المستقيم تاخدي بالك ان انت هنا هتشتغلي 5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. يعني تحت السلاسل هتشتغلي سلسلة وبعدين عمود، سلسلة، عمود، 4 سلاسل وتكرري. هتكرري كده لحد اخر السطر، وفي اخر السطر هنيجي نكمل الجزء اللي كنا بدأناه مع بعض. آخر السطر 13 بعد ما كررتي بنكمل الجزء اللي كنا بدأناه في أول السطر. فبعد ال4 سلاسل بتدخلي كده تحت ال7 سلاسل، تشتغلي عمود، سلسلة، عمود، سلسلة، وبتقفلي بمنزلقة على السلسلة رقم 2. فبيبقى بقى عندك بعدها سلسلة. وبكده السطر كله ماشي معانا عبارة عن 4 سلاسل، 5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. السطر 14 بدايته بترتفعي سلسلتين، 1 2، ودول بنعتبرهم عمود، وبتدخلي جوه السلسلة كده تشتغلي عمود، وعلى العمود عمود. كده اشتغلنا 3 أعمدة. هنشتغل هنا غرزة كلاستر من عمودين، فبتدخلي جوه السلسلة تشتغلي عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وعلى العمود تشتغلي عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. كده قفلنا غرزة الكلاستر. كده احنا اشتغلنا نص الجزء، وهنيجي في اخر السطر نكمله. احنا عندنا هنا فوق كل واحدة من الخمس اعمدة اللي ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة هيتكون عندنا مثلث. تمام. الجزء اللي انا بشتغله معاكي هو اللي بيتكرر، اما ده كده لسه هنكمله في اخر السطر. هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، غرزة حشو جوه ال4 سلاسل، 3 سلاسل، 1 2 3. فكده بقى عندك 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل تحت كانوا 2. تاخدي بالك ان في السطر ده بقوا 3. هنا بقى هنشتغل، كنا تحت شغالين فوق ال5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة 9 أعمدة. هنا هنشتغل برضو 9 أعمدة، بس هنختصر أول عمودين وآخر عمودين. فهتشتغلي على العمود عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وجوه السلسلة عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وتاخدي ال3 لفات مع بعض. كده اختصرنا العمودين في عمود بغرزة كلاستر. هتشتغلي بعد كده 5 أعمدة، على العمود عمود، جوه السلسلة عمود، على العمود عمود، جوه السلسلة عمود، وعلى العمود عمود. فكده بقى عندنا 5 أعمدة. بعد كده بتشتغلي غرزة كلاستر من عمودين بنجمع فيهم العمودين في عمود. هنا كنا بنشتغل عمود، أما هنا هنشتغل عمود غير مكتمل، يعني عمود ناقص منه لفة. على العمود بتشتغلي عمود وتاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعدين بتاخدي لفات مع بعض. فكده احنا عندنا اللي باين عندنا 9 أعمدة، لكن الرؤوس 7 بس، 1 2 3 4 5 6 7. تمام. احنا بنختصر كده عشان يدينا الشكل المثلث. هنكرر. اللي هيكرر معاكي في السطر كله هو الجزء اللي انا هشتغله معاكي دلوقتي. هيبقى السطر كله زي السطر اللي تحت، بنشتغله كله كده في الداير هو. هتشتغلي 3 سلاسل حشو جوه ال4 سلاسل، 3 سلاسل، وبنشتغل غرزة كلاستر من عمودين، أول عمود على العمود وتاني عمود جوه السلسلة. بعد كده بتشتغلي 5 أعمدة، 1 2 3 4 5. يبقى كده اشتغلنا غرزة كلاستر و5 أعمدة جوه كل سلسلة عمود، وعلى كل عمود عمود. فاضل عندنا سلسلة وعمود بنشتغل جواهم غرزة كلاستر، أول عمود منها جوه السلسلة وتاني عمود على عمود. فكده بقى عندنا رؤوس ل7 أعمدة. يبدأ بقى معاكي التكرار، 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل، وبتكرري بقى بنفس الطريقة. وهو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي من أول ال3 سلاسل حشو 3 سلاسل لحد غرزة الكلاستر. تمام. هتكرري كده لحد آخر السطر، وفي آخر السطر هاجي أكمل معاكي الجزء اللي كنا بدأنا. آخر السطر ال14 بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 3 سلاسل حشو 3 سلاسل هنكمل الجزء اللي بدأناه في أول السطر. فهنشتغل غرزة كلاستر، أول عمود منها على العمود وتاني عمود جوه السلسلة، نقفلها
ونشتغل عمود على عمود، وده كده أول عمود، عمود جوه السلسلة كده 2، وعندنا السلسلتين هي تالت عمود كده 4 5، يبقى عندنا ما بين غرزة الكلاستر الأولى وغرزة الكلاستر اللي في الآخر 5 أعمدة. هتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة. السطر ال15 هيبقى عندنا جزء مستقيم وجزء بيضاوي، عدد الغرز فيه هتختلف. تمام، فهنا هنرتفع سلسلتين باعتبارهم عمود، وهنشتغل عمود كده يعتبر اشتغلنا عمودين. هنختصر العمودين، العمود وغرزة الكلاستر مع بعض بغرزة كلاستر من عمودين. هنا كده بقى عندنا يعتبر عمودين وبعدين غرزة الكلاستر، وهنيجي في الآخر نكمل. هتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، ونشتغل هنا غرزة كلاستر في الأول، أول عمود منها على غرزة الكلاستر وتاني عمود على العمود، نقفلها ونشتغل 3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3، وبعدين عندنا عمود وغرزة كلاستر هنختصرهم مع بعض بغرزة كلاستر من عمودين. فكده قل عدد الأعمدة وبقوا عندنا رؤوس ل5 أعمدة، 1 2 3 4 5. هيدينا بقى الشكل المثلث عشان كل سطر بننقص. بعد كده هتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، وبنكرر بنشتغل غرزة كلاستر على أول عمودين اللي هي غرزة الكلاستر اللي بتعتبر أول عمود والعمود، نقفل غرزة الكلاستر ونشتغل 3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3، وبعدين بنشتغل غرزة كلاستر من عمودين، عمود على العمود وعمود على غرزة الكلاستر. 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. هتكرري كده لحد ما توصلي لنهاية الجزء المستقيم، يعني هتشتغلي كده على الجزء ده اللي هو كان فوق العمود 3 سلاسل عمود اللي بيبقوا فوق العلم. هتشتغلي كده لحد هنا ونيجي نكمل. بعد ما كررتي واشتغلتي لحد ما وصلتي للجزء اللي فوق العلامة، تمام كده هيبقى عندنا بداية الجزء البيضاوي. هنا بقى بدل ما بتشتغلي 7 سلاسل هتشتغلي 13 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13، ونشتغل بنفس الطريقة اللي اشتغلناها هنا. تمام، يعني اللي اختلف بس عدد السلاسل. هنا في الجزء المستقيم كانوا 7، أما في الجزء البيضاوي هيبقوا 13، وال13 سلسلة هيكرروا معاكي برضو 9 مرات. هتشتغلي كده غرزة كلاستر يعتبر على أول عمودين اللي هو غرزة الكلاستر والعمود، وبعد كده 3 أعمدة على كل عمود عمود، فاضل عندك هيبقى عمودين اللي هو العمود وغرزة الكلاستر. غرزة الكلاستر هنا عبارة عن راس لعمود واحد بس، فبنشتغل عليها تاني عمود من غرزة الكلاستر ونقفلها. 13 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13، وتكرري. يبقى الجزء ده هو اللي بيتكرر معاكي في الجزء البيضاوي. تمام، بتكرري كده لحد ما توصلي لحد الجزء اللي هو هيبقى عندك فوق العلم. هيبقى عندك هنا 13 سلسلة قبل العلم. تمام، هتشتغلي كده وبعدين نيجي بقى نبدأ في الجنب المستقيم اللي هو الجنب التاني، الجزء المستقيم منه. بعد ما قررتي وصلتي ان انتي اشتغلتي كده عند بداية الجزء المستقيم اللي هو بداية الجنب التاني، عشان تتأكدي ان انتي ماشية صح هتلاقي عندك ال 13 سلسلة متكررين 9 مرات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هتعدي كده لما تلاقيهم متكررين 9 مرات يبقى الجنب التاني هيبدأ معاكي. تمام، فهتشتغلي بنفس الطريقة بس الفرق هيبقى 7 سلاسل بدل ما كان هنا 13. كده وصلنا اهو زي ما انت شايفة. هنا كنا شغالين العمودين، هتشتغلي بنفس الطريقة، تشتغلي كده في الغرزة ده كده بداية
التكرار معاكي. هتشتغلي الغرزة اللي هي غرزة الكلاستر، وبعدين 3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3، وغرزة كلاستر من عمودين. ده كده بداية الجزء المستقيم عندك، فهيبقى هنا 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. بتكرري بقى بنفس الطريقة كده، نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول هو في الجنب التاني. تاخدي بالك لما توصلي للجزء ده هتبصي على علامة كده، هتعرفي ان هنا هيبقى عندك 13 سلسلة. لما تبصي كده وتلاقي كان هنا في ماشيين معانا اهو عبارة عن عمود 3 سلاسل عمود، بعدهم كده تبدأي تشتغلي بقى 13 سلسلة في الجنب البيضاء. تمام، وهنيجي نقفل السطر مع بعض. آخر السطر 15 بعد ما كررتي واشتغلتي 13 سلسلة اللي هم آخر 13 سلسلة في الجزء البيضاوي، بنكمل الجزء اللي بدأناه في أول السطر. فهتشتغلي غرزة كلاستر، أول عمود منها على غرزة الكلاستر، وتاني عمود على العمود، تقفليها وبتشتغلي عمود على العمود. فكده بقى عندنا ما بين غرزة الكلاستر اللي في الأول وغرزة الكلاستر اللي في الآخر 3 أعمدة، 1 والسلسلتين تاني عمود والعمود، فكده بقوا 3. بتقفلي السطر بإنك بتدخلي جوه تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع، تقفلي بمنزلقة. السطر 16 بدايته بترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود، وهنشتغل غرزة كلاستر على طول، أول عمود منها على العمود وتاني عمود على غرزة الكلاستر. فكده هيقل معانا الشكل المثلث، وهيبقى عندنا غرزة كلاستر عمود غرزة كلاستر. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتدخلي جوه ال7 سلاسل تشتغلي غرزة حشو. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وهنشتغل في الشكل المثلث. فهتشتغلي غرزة كلاستر من عمودين، عمود على غرزة الكلاستر وعمود على العمود اللي بعدها، وبعد كده بنشتغل عمود واحد بس وغرزة كلاستر من عمودين. فكده بقى عندنا غرزة كلاستر عمود غرزة كلاستر. هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، غرزة حشو جوه السلاسل. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. يبقى الجزء اللي بيتكرر معاكي عبارة عن غرزة كلاستر من عمودين، عمود على عمود، غرزة كلاستر من عمودين. بعدها بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، غرزة حشو و5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي. بتكرري واحنا عندنا هنا هيبقى فيه جنب المستقيم وجنب البيضاوي عدد السلاسل فيه هتتغير. تمام، فانت هتشتغلي كده بنفس الطريقة لحد ما توصلي لحد الجزء اللي هو هيبقى عندك بعد ال 13 سلسلة. هتفضلي تشتغلي كده 5 سلاسل حشو لحد هنا. تمام، لما تقابلك ال 13 سلسلة هنيجي نكمل. بعد ما كررتي ووصلتي لاخر الجزء المستقيم فوق العلامة اهو، تمام، وقابلت ال 13 سلسلة. هنا بقى بدل ما بنشتغل 5 سلاسل حشو 5 سلاسل هنشتغل 7. فهتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، وتدخلي كده جوه السلاسل تحت السلاسل كده في النص بالظبط تشتغلي غرزة حشو. 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، ونشتغل في المثلث. هتشتغلي غرزة كلاستر من عمودين زي ما اشتغلنا هنا، وبعد كده بتشتغلي عمود غرزة كلاستر من عمودين. تمام، يبقى اللي بيتكرر معاكي شكل عند المثلث هو نفس الشغل. اما الفرق ان هنا هيبقى 7 سلاسل حشو 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، حشو كده في نص السلاسل، تنزلي تحت السلاسل وتشتغلي غرزة حشو و7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. بتكرري بنفس الطريقة كده لحد ما توصلي لحد آخر 13 سلسلة. تمام، يعني آخر الجزء البيضاوي. هتشتغلي كده 7 سلاسل حشو 7 سلاسل، وبعد كده هنبدأ التكرار، هيبدأ معانا الجنب التاني.
بعد ما كررتي واشتغلتي جوه آخر 13 سلسلة 7 سلاسل حشو 7 سلاسل، هيبدأ معانا تكرار الجنب الأول هو في الجنب التاني. فهتشتغلي غرزة كلاستر من عمودين، عمود على عمود، غرزة كلاستر من عمودين، 5 سلاسل 1 2 3 4 5 غرزة حشو. بدأنا هنا بقى في الجزء المستقيم، فهيبقى 5 سلاسل حشو 5 سلاسل، وبتكرري كده بنفس الطريقة. ولما بتوصلي قبل ال 13 سلسلة بتعرفي ان انت هتشتغلي نفس المثلث، بس هنا هيبقى 7 سلاسل حشو 7 سلاسل. هتكرري كده وهنيجي نقفل السطر مع بعض. آخر السطر 16 بعد ما كررتي واشتغلتي آخر 7 سلاسل حشو 7 سلاسل اللي هما رقم 9 في الجزء البيضاوي، هنكمل الجزء اللي بدأناه في أول السطر. فهتشتغلي غرزة كلاستر من عمودين، 1 2 وبتقفليها. هنا بقى عندنا السلسلتين هما العمود اللي في النص، فهتدخلي على تاني سلسلة تقفلي بمنزلقة. السطر 17 بدايته ان احنا هنرتفع سلسلتين 1 2 ونشتغل على غرزة الكلاستر عمود. في السطر ده هيتقفل معانا الشكل المثلث ده لاننا هنشتغل غرزة كلاستر من 3 أعمدة. احنا عندنا تحت الرؤوس ل3 أعمدة هنشتغل عليهم غرزة كلاستر. هنيجي في آخر السطر ونكملها. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل 1 2 3 4 5 غرزة حشو جوه أول 5 سلاسل، 5 سلاسل 1 2 3 4 5 غرزة حشو جوه ال5 سلاسل رقم 2، 5 سلاسل 1 2 3 4 5 ونشتغل في المثلث. فكده عندنا 3 من ال5 سلاسل 1 2 3 و2 من غرزة الحشو. هنشتغل في المثلث، فهتشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة. هنجمع ال3 أعمدة دول في عمود واحد. هتشتغلي كده على غرزة الكلاستر عمود وتسيبي منه لفة، وعلى عمود تسيبي لفة، وعلى غرزة الكلاستر عمود وتسيبي لفة. عندنا هنا 4 لفات على الإبرة هتاخديهم مع بعض بسحبة واحدة. فكده قفلنا المثلث. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل 1 2 3 4 5 حشو، 5 سلاسل 1 2 3 4 5 حشو، 5 سلاسل 1 2 3 4 5 وتشتغلي المثلث. يبقى هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي. انا هشتغله معاكي مرة وانتي بتكرريه لحد نهاية الجزء المستقيم، عشان هنا عندنا جنب بيضاوي وجنب مستقيم. فهتشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة بنقفل بيها المثلث، والمثلث ده معانا في السطر كله، فبتبقى هي غرزة الكلاستر في السطر كله. اللي بيختلف السلاسل. 5 سلاسل 1 2 3 4 5 غرزة حشو، 1 2 3 4 5 ودول تاني 5 سلاسل غرزة حشو، 1 2 3 4 5 ودول تالت 5 سلاسل وبتكرري. هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي. هتكرري كده لحد ما توصلي لآخر مثلث في الجزء المستقيم. تمام. اللي هو بعده هيبقى عندك ال 13 سلسلة وفوقها 7 سلاسل حشو 7 سلاسل. هتشتغلي لحد هنا كده ونرجع نشتغل مع بعض. بعد ما كررتي كده وصلنا للجنب البيضاوي. الجنب البيضاوي هيبقى الشغل فيه مختلف. هتشتغلي 4 سلاسل بس، 1 2 3 4 وتدخلي جوه ال7 سلاسل تشتغلي غرزة حشو، 4 سلاسل 1 2 3 4 على غرزة الحشو بتشتغلي عمود. بقى كده بقى عندنا 4 سلاسل حشو 4 سلاسل عمود على غرزة الحشو. بعد العمود بتشتغلي 4 سلاسل 1 2 3 4 غرزة حشو جوه السلاسل، 1 2 3 4 ونبتدي نشتغل في المثلث. ففي الجزء البيضاوي بقى عندنا هنا ما بين غرزة الكلاستر واللي بعدها عندنا 4 سلاسل حشو 4 سلاسل عمود 4 سلاسل حشو 4 سلاسل. هتكرري. اللي بيتكرر معاكي هو ده. بتشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة بتقفلي بيها المثلث.
4 سلاسل، 1 2 3 4 غرزة حشو جوه ال7 سلاسل، 1 2 3 4 عمود على غرزة الحشو، 1 2 3 4 غرزة حشو جوه ال7 سلاسل، 1 2 3 4 وتبدأي تكرري غرزة كلاستر وتكرري الجزء ده كده. هو الجزء ده اللي بيكرر معاكي في الجزء البيضاوي، بتكرري لحد ما توصلي لحد هيبقى عندك هنا تحت في 13 سلسلة، والسطر اللي بعده في ال7 سلاسل حشو 7 سلاسل. هتشتغلي هنا كده وهيبدأ معانا الجزء المستقيم اللي هو بداية الجنب التاني. بعد ما كررتي لحد آخر الجزء البيضاوي هنا هيبقى عندك دور تاسع 4 سلاسل حشو 4 سلاسل عمود 4 سلاسل حشو 4 سلاسل. تمام كده عندي العلامة. بعد كده هنبدأ بقى نشتغل نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول هو في الجنب التاني. بدايته إن انت هتشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة، وبتشتغلي بعدها 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 غرزة حشو، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 غرزة حشو جوه السلاسل، 1 2 3 4 5 وبتشتغلي بعد كده غرزة الكلاستر. فعندك 3 من ال5 سلاسل بين كل 5 سلاسل واللي بعدهم غرزة حشو. بتكرري كده نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول هو في الجنب التاني، وتاخدي بالك لما توصلي للجنب البيضاوي بيبقى ده كده شكل السلاسل. تمام هتكرري كده. نيجي نقفل السطر. آخر السطر ال17 بعد ما كررتي اللي اشتغلنا في الجنب الأول هو في الجنب التاني هنكمل الجزء اللي بدأناه في أول السطر. فهتشتغلي على غرزة الكلاستر عمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وعلى العمود هتدخلي كده وتسحبي اللفة وتعديها من على اللفتين اللي عليك. كده اشتغلنا غرزة الكلاستر كملناها. تمام. السطر ال18 بدايته هتدخلي بمنزلقة على أول سلسلة ومنزلقة على التانية ومنزلقة كده تحت السلاسل، يعني تعتبر تحت التالتة. تمام. هترتفعي سلسلة، والسلسلة دي بنعتبرها غرزة حشو، هنيجي نقفل فيها في آخر السطر تبان معانا غرزة حشو. بعدها 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 هتدخلي جوه ال5 سلاسل تشتغلي غرزة حشو، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 غرزة حشو جوه السلاسل، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 يعدوا من فوق غرزة الكلاستر وتدخلي جوه ال5 سلاسل تشتغلي غرزة حشو. السطر كله هيمشي معاكي 5 سلاسل حشو، جوه كل واحدة من ال5 سلاسل بتشتغلي غرزة حشو وبعدها 5 سلاسل. ولما بتوصلي للجنب البيضاوي بتشتغلي برضو بنفس الطريقة 5 سلاسل حشو، وال5 سلاسل هيبقوا جوه ال4 سلاسل. تمام. فهتشتغلي كده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 غرزة حشو جوه السلاسل، 1 2 3 4 5 غرزة حشو جوه السلاسل، وبتكرري بنفس الطريقة كده لحد آخر السطر. زي ما قلتلك لما بنوصل للجزء البيضاوي بتشتغلي 5 سلاسل حشو، 5 سلاسل حشو، 5 سلاسل يعدوا من فوق العمود حشو، 5 سلاسل حشو، 5 سلاسل يعدوا من فوق غرزة الكلاستر. يعني جوه كل سلاسل بنشتغل غرزة حشو وبعدها 5 سلاسل. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال18 بعد ما السطر كله مشى معاكي عبارة عن 5 سلاسل حشو. آخر 5 سلاسل بدل ما تشتغلي 5 سلاسل هتشتغلي سلسلتين وتاخدي لفة على الإبرة وتدخلي على السلسلة اللي ارتفعناها وقلنا هتبان معانا غرزة حشو، تدخلي كده وتشتغلي عمود بلفة. العمود بلفة انتقي من 3 سلاسل والسلسلتين، فكده يعتبر برضو اشتغلنا 5 سلاسل بس مع بداية السطر هنبقى في نص السلاسل. دلوقتي هنشتغل السطر ال19. السطر ال19 على غرزة الكلاستر فوقها كده هيبقى عندك صدفة من عمودين 3 سلاسل عمودين، فهترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3 باعتبارهم تاني عمود من الصدفة، وهنيجي في الآخر نكملها 3 سلاسل، 1 2 3 دول هيبقوا الفرق ما بين العمودين واللي بعده. هتدخلي كده على العمود، على راس العمود اللي احنا اشتغلناه تشتغلي عمودين، 1 2، فكده يعتبر اشتغلنا عمود 3 سلاسل عمود 3 سلاسل عمودين، وهنيجي في آخر السطر ونكمل العمود الأول. كده يعتبر اشتغلنا الصدفة. هتشتغلي بعدها 4 سلاسل، 1 2 3 4. احنا كده عندنا 3
من الخمس سلاسل، 1 2 والتالتة بتبقى فوق غرزة الكلاستر. هتشتغلي جوه أول واحدة عمود بلف وتقربي كده من غرزة الحشو. جوه الخمس سلاسل رقم 2 بعد غرزة الحشو كده بتشتغلي عمود. يبقى كده اشتغلنا 4 سلاسل عمود جوه الخمس سلاسل اللي قبل غرزة الحشو جنبها كده، وعمود على الخمس سلاسل اللي بعد غرزة الحشو جنبها برضه. 4 سلاسل 1 2 3 4. أما فوق غرزة الكلاستر هنشتغل صدفة. تاخدي بالك إن الصدفة هنا في الجزء المستقيم بتبقى فوق المثلث. تمام. هتشتغلي كده عمودين، 1 2 3 سلاسل 1 2 3 عمودين. الصدفة دي بتبقى فوق المثلث. بعد كده بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. عندنا 1 2 3 من الخمس سلاسل. هتدخلي كده جوه أول واحدة جنب غرزة الحشو تشتغلي عمود. جوه الخمس سلاسل رقم 2 بعد غرزة الحشو بتشتغلي عمود، وبعدين 4 سلاسل. وجوه الخمس سلاسل اللي فوق غرزة الكلاستر يعني فوق المثلث هتشتغلي صدفة من عمودين، 3 سلاسل وعمودين. هو ده اللي بيتكرر معاكي في الجزء المستقيم. تمام. يبقى عندك صدفة فوق المثلث وبعدها 4 سلاسل عمود عمود 4 سلاسل، وهو ده اللي بيتكرر معاكي. تمام. هتكرري كده لحد ما توصلي لحد آخر مثلث في الجزء المستقيم. تمام. هتشتغلي فوقيه الصدفة وهنيجي نكمل. بعد ما كررتي وصلتي لاخر الجزء المستقيم كده وصلنا ان احنا عندنا اهي 13 سلسله تحت اللي هما كانوا عندنا بدايه الجزء البيضاوي. تمام. وصلنا كده لاخر الجزء المستقيم. فهنا هيبقى الشغل مختلف. هتشتغلي سلسلتين، وعندنا هنا لحد ما نوصل لغرزه الكلاستر 4 من الاربع سلاسل، 1 2 3 4. جوه اول واحده هتشتغلي عمود بلف، سلسلتين. جوه التانية اللي هي هتبقى فوق العمود، جوه الاربع سلاسل اللي فوق العمود هتشتغلي صدفة من عمودين، 3 سلاسل عمودين. يبقى احنا هنا عندنا الفرق ما بين الصدفة واللي بعدها عمود. تمام. عمود واحد. اما هنا كان بيبقى فيه عمودين. في الجزء المستقيم كان بيبقى عندنا هنا عمودين، 4 سلاسل عمودين 4 سلاسل عمودين ورا بعض. اما هنا سلسلتين عمود سلسلتين وتبدأ الصدفة اللي بعدها. هتشتغلي سلسلتين عمود جوه الاربع سلاسل رقم 3 وسلسلتين، ونشتغل فوق الاربع سلاسل اللي فوق المثلث يعني فوق غرزة الكلاستر بتشتغلي صدفة، عمودين 3 سلاسل عمودين. يبقى الجزء البيضاوي عندنا فيه ما بين الصدفة واللي بعدها سلسلتين عمود سلسلتين. انا هشتغلها معاكي مرة وانتي بتكرريها هي. بعد ما بتشتغلي الصدفة اللي فوق الشكل المثلث هيبقى عندك 4 من الاربع سلاسل. هتشتغلي سلسلتين عمود سلسلتين جوه تاني 4 سلاسل اللي بيبقوا فوق العمود اهو. هتشتغلي صدفة من عمودين، 3 سلاسل عمودين. يبقى ما بين الصدفة واللي بعدها في سلسلتين عمود سلسلتين. هتشتغلي سلسلتين عمود سلسلتين. وصلنا للسلاسل اللي فوق المثلث هتشتغلي صدفة. يبقى الصدفة من عمودين 3 سلاسل عمودين. في الجزء البيضاوي بنشتغلها مرة فوق العمود فوق الاربع سلاسل اللي فوق العمود، والمرة اللي بعدها فوق الاربع سلاسل اللي فوق المثلث. تمام. هتكرري كده لحد ما توصلي لحد نهاية الجزء البيضاوي، يعني لحد ما توصلي لفوق 13 سلسلة. تمام. هتشتغلي كده ونرجع نكمل.
بعد ما قررتي وصلتي لنهاية الجزء البيضاوي، عشان تتأكدي انك ماشية صح، احنا هنا عندنا الجزء ماشي معانا صدفة سلسلتين عمود سلسلتين، فهتعدي كده السلسلتين عمود سلسلتين هتلاقيهم مكررين 18 مرة. احنا تحت كان عدد السلاسل اللي ما بين الجزء اللي بعده بيتكرر 9 مرات، هنا مضروب في 2 فهيتكرر 18 مرة. تمام، يبقى انت كده تعدي برضه عشان تتأكدي بدل ما تكوني نسيتي وعديتي حاجة. دلوقتي بقى هيبدأ معانا التكرار بداية الجنب المستقيم، فبتشتغلي صدفة من عمودين، 3 سلاسل، عمودين دول بيبقوا فوق المثلث، 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتشتغلي عمود جوه السلاسل قبل غرزة الحشو كده، وعمود جوه السلاسل اللي بعدها، و4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتكرري. هيبقى عندك صدفة 4 سلاسل، عمود عمود، 4 سلاسل. بتكرري نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول هو في الجنب التاني. تاخدي بالك كده إنك أول ما بتوصلي إن هنا بيبقى عندك ال 13 سلسلة، بتشتغلي فوقيهم بقى صدفة عمود. تمام، صدفة سلسلتين عمود سلسلتين. هتكرري كده لحد ما توصلي لآخر السطر، وهنيجي نقفل السطر مع بعض. آخر السطر 19 بعد ما اشتغلتي آخر سلسلتين عمود سلسلتين هنكمل الصدفة، فهتاخدي لفة على الإبرة وعلى راس العمود هتشتغلي عمود، وده كده أول عمود من الصدفة، وارتفاع ال3 سلاسل هما تاني عمود. هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها 3 سلاسل هما الفرق ما بين العمودين واللي بعده. ده كده شكل السطر. السطر 20 هيبقى عندنا فوق الصدفة صدفة، فهتدخلي بمنزلقة على السلسلة الأولى ومنزلقة تحت السلاسل، كده بقينا في نص السلاسل. هنشتغل الصدفة، هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتشتغلي عمود، 3 سلاسل، عمودين، 1 2، فكده بقى عندنا فوق الصدفة صدفة، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، غرزة حشو على تاني عمود، هتشتغلي غرزة الحشو على العمود التاني، وبعدها 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هو ده اللي هيتكرر معاكي في الجزء المستقيم. تمام، انك هتشتغلي جوه ال3 سلاسل بتوع الصدفة اللي تحت صدفة من عمودين 3 سلاسل، عمودين، بعدها بيبقى عندك 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، حشو على تاني عمود، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هو ده اللي هيتكرر معاكي، عبارة عن صدفة جوه 3 سلاسل الصدفة اللي تحت، وبعدها 5 سلاسل غرزة حشو على تاني عمود و5 سلاسل. بتكرري كده لحد ما توصلي لحد الصدفة اللي قبل بداية الجزء البيضاوي. تمام، بعد ما كررتي الصدفة 5 سلاسل حشو على تاني عمود وبعدين 5 سلاسل، اشتغلتي آخر حاجة الصدفة اللي فوق المثلث اللي قبل الجزء البيضاوي. هنا بقى هيبقى الجزء عبارة عن 3 سلاسل، 1 2 3، وهتشتغلي على العمود غرزة حشو. احنا عندنا تحت سلسلتين عمود سلسلتين، هنشتغل فوقهم 3 سلاسل حشو على العمود، 3 سلاسل، 1 2 3، وتكرري. اللي هيتكرر معاكي هو ده، هتشتغلي جوه 3 سلاسل الصدفة صدفة من عمودين، 3 سلاسل، عمودين، بعدها في الجزء البيضاوي بيبقى عندك 3 سلاسل، 1 2 3، حشو على العمود، و3 سلاسل، 1 2 3. تمام، تاخدي بالك ان هنا في الجزء المستقيم 5 سلاسل حشو 5 سلاسل، اما في الجزء البيضاوي هيبقى 3 سلاسل حشو على العمود 3 سلاسل. تمام، هتكرري كده لحد ما توصلي لاخر الجزء البيضاوي، يعني كده عند قبل المثلث اللي عند اخر الجزء ده كده بداية الجزء المستقيم. هتشتغلي كده لحد الصدفة هنا. تمام، وهنيجي نكمل. يعني هتشتغلي 3 سلاسل حشو على العمود 3 سلاسل، ودول هيبقوا 3 سلاسل حشو 3 سلاسل رقم 18. تمام،
كده انا قررت لحد ما اشتغلت 3 سلاسل حشو فوق العمود، 3 سلاسل، واشتغلت الصدفة الابتداء اللي هو ابتداء الجنب التاني. تمام زي ما انت شايفه اهي العلامة اهي. كده اشتغلنا الصدفة فوق. هنا بقى هنبدأ نشتغل تكرار للجنب الأول، فهيبدأ معانا هيبقى الجزء عبارة عن صدفة 5 سلاسل حشو على تاني عمود 5 سلاسل. هنا بقى عشان مش هتلخبطي ولا حاجة، بعد ما اشتغلتي على عمود أول الجنب التاني هتلاقي هنا عندك عمودين، هتعرفي كده إن الفرق بقى 5 سلاسل. فهتشتغلي بعد الصدفة 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 حشو على تاني عمود، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتكرري. هيبقى الجزء المستقيم عندك عبارة عن صدفة 5 سلاسل حشو على تاني عمود 5 سلاسل وبتكرري. ولما بتوصلي بقى للجزء البيضاوي بيبقى عندك 3 سلاسل حشو على عمود 3 سلاسل صدفة. يعني السطر كله ماشي صدفات، بس عدد السلاسل بيختلف. في الجنب البيضاوي بيبقى 3 سلاسل حشو 3 سلاسل، في الجزء المستقيم بيبقى 5 سلاسل حشو على تاني عمود 5 سلاسل. هتكرري بالشكل ده كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال20 بعد ما كررتي اللي اشتغلناه في الجنب الأول هو في الجنب التاني، واشتغلتي آخر 3 سلاسل حشو على عمود 3 سلاسل، هنقفل بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال21 بدايته هندخل بمنزلقة على العمود اللي هو يعتبر تاني عمود، ومنزلقة على السلسلة الأولى، ومنزلقة تحت السلاسل، وهنشتغل نفس الصدفة. تمام. هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتشتغلي عمود، فكده يبقى عندنا عمودين، 3 سلاسل وبعدين عمودين، 1 2. كده اشتغلنا فوق الصدفة صدفة. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل، 1 2 3، عمود جوه السلاسل قبل غرزة الحشو، تبقي جنب غرزة الحشو كده، وعمود جوه السلاسل اللي بعدها جنب غرزة الحشو برضه، و3 سلاسل، 1 2 3، وبتكرري. هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي، بيبقى صدفة فوق الصدفة كده، بتشتغلي صدفة من عمودين، 3 سلاسل وعمودين، بعد ما بتشتغلي الصدفة بتشتغلي 3 سلاسل، عمود جوه السلاسل اللي قبل غرزة الحشو وتبقي جنب غرزة الحشو، وعمود جوه السلاسل اللي بعد غرزة الحشو، بتقربي كده من غرزة الحشو. فكده بقى عندنا 3 سلاسل وعمودين ورا بعض، 3 سلاسل، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. الجزء عبارة عن صدفة 3 سلاسل عمود عمود 3 سلاسل، بتكرري كده لحد ما توصلي لآخر الجزء المستقيم. تمام. بتعرفي الجزء المستقيم كده من العلامة. أول حاجة كده بيبقى فوق العلامة، وتاني حاجة بيبقى الصدفة اللي تحتها كده بيبقى 13 سلسلة. تمام. هتشتغلي لحد الصدفة دي ونيجي نكمل. بعد ما كررتي ووصلتي لآخر الجزء المستقيم واشتغلتي الصدفة، هنشتغل في الجزء البيضاوي. هنا هتشتغلي سلسلتين، 1 2، وبتشتغلي عمود جوه السلاسل اللي قبل غرزة الحشو، وعمود جوه السلاسل اللي بعد غرزة الحشو، وسلسلتين. يعني نفس الجزء البيضاوي هو نفس الجزء المستقيم، بس الفرق ان في الجزء المستقيم عندنا صدفة 3 سلاسل عمود عمود 3 سلاسل، اما هنا هيبقى عندك صدفة سلسلتين عمود عمود سلسلتين قبله سلسلة. تمام. هتشتغلي كده جوه الصدفة عمودين، 3 سلاسل وعمودين، وهنا هيبقى سلسلتين. تاخدي بالك ان في الجزء البيضاوي هيبقى عندك سلسلتين عمود جوه السلاسل اللي قبل غرزة الحشو، وعمود جوه السلاسل اللي بعد غرزة الحشو، وسلسلتين، وبتكرر. الجزء عبارة عن صدفة سلسلتين عمود عمود سلسلتين. تمام. هتكرري كده لحد ما توصلي لآخر الجزء البيضاوي. لما هتلاقي كده ال13 سلسلة تعرفي ان انت هتشتغلي هنا
سلسلتين عمود عمود سلسلتين، وهنيجي نشتغل الصدفة. بعد ما اشتغلتي الجزء البيضاوي وصلتي لاخره تمام، هنا احنا كنا بنشتغل صدفة سلسلتين عمود عمود سلسلتين تمام. هنبدأ نكرر نفس اللي اشتغلنا في الجنب الاول هو في الجنب التاني، يعني من بداية السطر لحد ما اشتغلت دلوقتي تمام. فلما هتيجي تكرري هتشتغلي الجزء المستقيم، هيبقى عندك صدفة من عمودين 3 سلاسل عمودين وهنا بقى هيبقى 3 سلاسل عمود جوه السلاسل اللي قبل غرزة الحشو جنبها كده، وعمود جوه السلاسل اللي بعد غرزة الحشو، و3 سلاسل وبتكرري. هيمشي معاكي الجزء عبارة عن صدفة وبعدين 3 سلاسل عمود عمود 3 سلاسل. لما بتوصلي كده للجزء البيضاوي تمام، بتشوفي كده هو ده بدايته اهو، هتشتغلي صدفة وهنا هتشتغلي سلسلتين وبعدين بتشتغلي عمود عمود سلسلتين وبتكرر تمام. صدفة سلسلتين عمود عمود سلسلتين. هتشتغلي كده لما توصلي لاخر السطر، هنيجي نقفل السطر مع بعض. اخر السطر 21 بعد ما اشتغلتي اخر سلسلتين عمود عمود سلسلتين، بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. هنبدأ كده في السطر 22، هتدخلي بمنزلقة على العمود ومنزلقة على السلسلة الأولى ومنزلقة تحت السلاسل. بعد كده بتشتغلي الصدفة في أول السطر بتبقى ارتفاع 3 سلاسل عمود 3 سلاسل وعمودين. كده اشتغلنا الصدفة. بعد الصدفة بتشتغلي 5 سلاسل 1 2 3 4 5 غرزة حشو على تاني عمود. سيبي العمود الأول وعلى العمود التاني بتشتغلي غرزة حشو. 5 سلاسل 1 2 3 4 5 ونبدأ نكرر. ادخلي كده جوه سلاسل الصدفة تشتغلي صدفة من عمودين 1 2 3 سلاسل 1 2 3 عمودين. بعد ما اشتغلتي الصدفة بتشتغلي 5 سلاسل 1 2 3 4 5 وعلى تاني عمود بتشتغلي غرزة حشو، وبعد غرزة الحشو 5 سلاسل 1 2 3 4 5. وهو ده اللي بيتكرر معاكي في الجزء المستقيم، بيبقى عبارة عن صدفة 5 سلاسل غرزة حشو على تاني عمود 5 سلاسل. هتكرري كده لحد ما توصلي لحد آخر الجزء المستقيم، يعني فوق السلاسل كده هتشتغلي آخر صدفة وهنيجي نشتغل في الجزء البيضاوي. بعد ما كررتي وصلتي لحد الصدفة اللي في آخر الجزء المستقيم تمام. الجزء كان ماشي صدفة 5 سلاسل حشو على تاني عمود 5 سلاسل. دلوقتي هنشتغل في الجزء البيضاوي، فهيبقى عندك بعد الصدفة 4 سلاسل 1 2 3 4 غرزة حشو على تاني عمود 4 سلاسل 1 2 3 4 وبتكرر. يبقى اللي بيتكرر معاكي صدفة من عمودين 3 سلاسل عمودين. بعد الصدفة بتشتغلي 4 سلاسل 1 2 3 4 وبتشتغلي غرزة حشو على تاني عمود 4 سلاسل 1 2 3 4 وبتكرر. يبقى عندنا في الجزء البيضاوي صدفة 4 سلاسل حشو على تاني عمود 4 سلاسل، لكن لما كنا بنشتغل في الجزء المستقيم كان صدفة 5 سلاسل حشو 5 سلاسل. تاخدي بالك ان هنا بقوا 4 بس. هتكرري كده لحد ما توصلي لآخر الجزء البيضاوي. بعد ما كررتي وصلتي لآخر الجزء البيضاوي، آخر حاجة اشتغلتي 4 سلاسل حشو على تاني عمود 4 سلاسل. كده وصلنا لبداية التكرار معانا، يعني بداية الجنب التاني من أول ما بدأنا السطر لحد ما اشتغلنا ال4 سلاسل حشو 4 سلاسل. فهتشتغلي كده بداية الجزء المستقيم اللي هو بداية التكرار. صدفة
بعد الصدفة بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 حشو على تاني عمود، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 وبتكرري بقى. تمام، يبقى عندنا هنا التكرار هيبقى عبارة عن في الجنب المستقيم هتبقى الصدفة 5 سلاسل حشو على تاني عمود 5 سلاسل، أما في الجنب الجزء البيضاوي بيبقى صدفة 4 سلاسل حشو على تاني عمود 4 سلاسل، يعني السطر سهل خالص. هتكرري كده ونيجي نقفل السطر مع بعض. آخر السطر 22 بعد ما اشتغلتي ال4 سلاسل حشو 4 سلاسل الأخيرة بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. احنا كده وصلنا للسطر 22. دلوقتي هنشتغل في السطر 23، والسطر 23 ده هيبقى قبل الأخير، يعني فاضل كده هنشتغل السطر ده، والسطر 24 هيبقى هو السطر الأخير. فهنا هتبقى الصدفة مختلفة. أول حاجة بداية السطر بتدخلي بمنزلقة على العمود، وبعد كده بتدخلي بمنزلقة على أول سلسلة ومنزلقة تحت السلاسل، والصدفة هنا هتبقى من 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة. هترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3 باعتبارهم عمود، وتشتغلي عمودين 1 2، فكده يعتبر اشتغلنا 3 أعمدة، 3 سلاسل 1 2 3 وتدخلي تاني تشتغلي 3 أعمدة 1 2 3. يبقى في السطر 23 الصدفة زادت بقت 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة. بعدها بتشتغلي 5 سلاسل 1 2 3 4 5، وهتشتغلي غرزة حشو جوه السلاسل اللي قبل غرزة الحشو، غرزة حشو على غرزة الحشو، غرزة حشو جوه السلاسل اللي بعد غرزة الحشو، و5 سلاسل 1 2 3 4 5. فالجزء هنا عبارة عن صدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة، وبعدين 5 سلاسل 3 غرز حشو 5 سلاسل. هنكرر، هتشتغلي صدفة من 3 أعمدة 1 2 3 3 سلاسل و3 أعمدة 1 2 3. بعد ما بتشتغلي الصدفة اللي هي بقت معانا عبارة عن 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة، عشان وانتي بتكرري كده ما تتلخبطيش وتشتغليها ب2 بس. هتشتغلي 5 سلاسل 1 2 3 4 5، وهيبقى عندنا 3 غرز حشو، غرزة حشو جوه السلاسل اللي قبل غرزة الحشو، وغرزة حشو على غرزة الحشو، وغرزة حشو جوه السلاسل اللي بعد غرزة الحشو، و5 سلاسل 1 2 3 4 5. يبقى الجزء عبارة عن صدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة، 5 سلاسل 3 غرز حشو و5 سلاسل. بتكرري كده لحد ما تشتغلي آخر صدفة فوق آخر الجزء المستقيم. تمام، آخر الجزء المستقيم هتشتغلي كده ونيجي نكمل. بعد ما كررتي ووصلتي لآخر الجزء المستقيم اشتغلتي 5 سلاسل 3 حشو 5 سلاسل، واشتغلتي الصدفة اللي من 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة. كده وصلنا للجزء البيضاوي. الجزء البيضاوي هيبقى برضو نفسه هو بس هيختلف عدد السلاسل. عندنا في الجزء المستقيم كانوا 5 سلاسل، هنا هيبقوا 4، فبعد الصدفة هتشتغلي 4 سلاسل 1 2 3 4 و3 غرز حشو بنفس الطريقة، غرزة حشو قبل جوه السلاسل اللي قبل غرزة الحشو، وغرزة حشو على غرزة الحشو، وغرزة حشو على السلاسل اللي بعد غرزة الحشو، وبعد كده بتشتغلي 4 سلاسل 1 2 3 4. يبقى في الجزء البيضاوي عندنا 4 سلاسل، عشان وانتي بتكرري تاخدي بالك. هنكرر، هتشتغلي كده صدفة من 3 أعمدة 1 2 3 3 سلاسل 1 2 3 3 أعمدة 1 2 3. بعد الصدفة 4 سلاسل 3 حشو 4 سلاسل 1 2 3 4 3 حشو 1 على الحشو كده 2 جوه السلاسل كده 3
وأربع سلاسل، 1 2 3 4. بتكرري كده بنفس الطريقة صدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة 4 سلاسل 3 حشو 4 سلاسل لحد ما توصلي لآخر الجزء البيضاوي. تمام، اللي هو بتعرفيه لما تلاقي نفسك وصلتي كده لفوق ال 13 سلسلة. تمام، هنشتغل كده وهنيجي نكمل آخر الجزء البيضاوي بعد ما كررتي ده. كده شكل الجزء معاكي. تمام، كده وصلنا لآخر الجزء البيضاوي، يعني وصلنا لبداية التكرار. فهتشتغلي بعد الأربع سلاسل وبعد وتلاتة حشو 4 سلاسل هتبدأي بقى تشتغلي في الجزء المستقيم اللي هو بداية التكرار. فبتبدأي بالصدفة، بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 3 سلاسل، 1 2 3 و3 أعمدة. الصدفة دي هي بداية الجزء المستقيم وبداية التكرار. الجزء المستقيم بيبقى عندنا 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتشتغلي 3 غرز حشو. أول واحدة تحت السلاسل، والتانية على غرزة الحشو، والتالتة تحت السلاسل اللي بعد غرزة الحشو. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتكرري الجزء ده كده لحد ما توصلي لنهاية الجزء المستقيم. وانت بقى بتعرفي نهاية الجزء المستقيم لما بتوصلي ان انت بتبقي فوق الصدفة دي. تمام، وبيبقى عندك كده ال 13 سلسلة. بتبدأي بقى تشتغلي 4 سلاسل بدل ما كنت بتشتغلي في الجزء المستقيم 5. تمام، هتكرري الجزء الجنب الأول هو في الجنب التاني ونرجع نكمل. آخر السطر 23 بعد ما اشتغلتي 4 سلاسل 3 حشو 4 سلاسل بتقفلي بمنطلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. ودلوقتي هنشتغل السطر 24 وده هيبقى آخر سطر معانا في المفرش. أول حاجة بترتفعي سلسلتين، 1 2. هنا هنشتغل على 3 أعمدة، غرزة كلاستر من 3 أعمدة والعمود فيها بلفة. السلسلتين دول بيعتبروا أول عمود. على تاني عمود بتشتغلي عمود بلفة، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة. على التالت بتشتغلي عمود بلفة، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة. وبعد كده بتاخدي ال3 لفات مع بعض. كده قفلنا غرزة الكلاستر. بعدها 3 سلاسل، 1 2 3. وهنا هندخل جوه ال3 سلاسل نشتغل غرزة كلاستر من عمودين والعمود فيها بلفتين. تاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي عمود بلفتين، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة. تاني عمود بلفتين، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة. هيبقى عندك 3 لفات بناخدهم مع بعض كده بسحبة واحدة. كده قفلنا غرزة الكلاستر اللي من عمودين والعمود بلفتين. هتشتغلي بعد كده سلسلتين، 1 2، وهنشتغل غرزة بيكو من 3 سلاسل. فبتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وبتدخلي جوه أول سلسلة من ال3 يعني جوه تالت سلسلة كده تشتغلي منزلقة. كده قفلنا غرزة البيكو. بعدها سلسلتين وبندخل جوه ال3 سلاسل للمرة التانية نشتغل غرزة كلاستر من عمودين والعمود فيها بلفتين. هتشتغلي عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وتشتغلي تاني عمود بلفتين تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعدين تاخدي ال3 لفات مع بعض. فبيبقى الجزء ده عالي بالشكل ده. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وتشتغلي غرزة كلاستر على ال3 أعمدة. وهنا غرزة الكلاستر من عمود بلفة زي هنا كده. هتشتغلي كده عمود بلفة تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة. على تاني عمود بتشتغلي عمود بلفة تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة. وعلى التالت عمود بلفة تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. كده اشتغلنا غرزة كلاستر، وغرزة الكلاستر هنا من 3 أعمدة بلفة. بعدها 4 سلاسل، 1 2 3 4، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. والجزء ده بيتكرر معاكي هو لحد آخر السطر، يعني في الشكل البيضاوي وفي الشكل المستقيم. هشتغلها معاكي مرة وانتي بتكرري بنفس الطريقة لحد آخر السطر. هنا هنشتغل على 3 أعمدة غرزة كلاستر من 3 أعمدة بلفة. فهتشتغلي كده على أول عمود
وتسيبي لفة منه على التاني عمود وتسيبي لفة، وعلى التالت عمود وتسيبي لفة. هنا بقى هيبقى عندك 4 لفات عشان لفة أول عمود موجودة. تمام، هتاخدي اللفات مع بعض، فكده قفلنا غرزة الكلاستر. 3 سلاسل، 1 2 3، وهنشتغل جوه ال3 سلاسل غرزتين كلاستر، وغرزة الكلاستر هنا من عمودين والعمود بلفتين. هتشتغلي عمود بلفتين وتسيبي منه لفة، تاني عمود بلفتين وتسيبي منه لفة، وتاخدي ال3 لفات. كده اشتغلنا غرزة الكلاستر. هتشتغلي سلسلتين وبعدين نشتغل بيكو من 3 سلاسل، 1 2 3، ندخل على أول سلسلة من ال3 اللي هي هنا كده هتبقى تالت سلسلة. تشتغلي منزلقة، تدخلي كده وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليها. بعدها سلسلتين وتدخلي تاني جوه ال3 سلاسل، تشتغلي غرزة كلاستر من عمودين والعمود فيها بلفتين. تقفلي غرزة الكلاستر، فبيبقى ده كده الشكل عندك. 3 سلاسل، 1 2 3، وهنشتغل على ال3 أعمدة غرزة كلاستر من 3 أعمدة والعمود بلفة، عمود بلفة على تاني عمود، عمود بلفة، وبتسيبي من كل عمود لفة على الإبرة. تاخدي ال3 لفات مع بعض كده بسحبة واحدة، فكده قفلنا غرزة الكلاستر. بعدها 4 سلاسل بيعدوا من فوق الجزء ده كده. تمام، 1 2 3 4، ويبدأ بقى معاكي التكرار هو نفس اللي اشتغلناه كده. انا كده كررته معاكي مرتين، انتي بتكرريه لحد اخر السطر. هتروحي كده تشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة والعمود بلفة. تمام، بعد كده بتشتغلي الجزء ده عبارة عن غرزة كلاستر من 3 أعمدة والعمود بلفة، 3 سلاسل، غرزة كلاستر من 2 عمود بلفتين، سلسلتين بيكو من 3 سلاسل، سلسلتين، غرزة كلاستر من 2 عمود بلفتين، 3 سلاسل، غرزة كلاستر من 3 أعمدة بلفة، وبعدين 4 سلاسل بيعدوا من فوق الجزء ده كده. تمام، هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. هتكرري كده وآخر السطر هيبقى عندك 4 سلاسل، ونيجي نقفل مع بعض. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر واشتغلتي آخر 4 سلاسل، بنقفل بمنزلقة على راس غرزة الكلاستر. بتدخلي كده بالشكل ده وبتسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليها، وده كده آخر سطر معانا. فهتقصي الخيط وتكوني سايبة منه حتة خيط صغيرة كده عشان تقفلي بيها، وتاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط، وبعد كده بتنزلي اللفة تحت كده عشان تبقى في سوا السطر، وبإبرة التقفيل بتنزلي تحت الأعمدة وتقفلي كويس وبتقصي الخيط. ده كده بيبقى شكل المفرش بعد ما خلص. تمام، بعد ما بتخلصي المفرش بتكوي مكوى خفيفة على ظهر الشغل، وبترفعي غرز البيكو لفوق كده عشان المفرش يتظبط معاكي ويبقى شكله جميل. انا بكده خلصت معاكي فيديو المفرش. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.